ممتازة. هلا حيروحوا على بولدا. وهاي الخضرة بسم الله تازة، خيار تازة طبعا من المزرعة لعنا. وهاي البندورة ما شاء الله شيء بجنن. هاي الخس، الكزبرة، السلق اللي بده سلق، اللي بده نعنع تازة ما شاء الله. شوفوا، والسبانخ اللي بده كمان تازة، البقدونس، ها هاي الفلفلايات، وهي البقدونس التازة طبعا. هاي البطاطا طبعا لساتها مو جديدة، خيار صغير جديد، توم جديد صغير جديد. هاي الكوسة، يلا جيتك معلم. خبز حط لهم، حط لهم اكثر شيء 7، 6، 6. هاي البندورة الناعم، ها 3 كبار و3 صغار معلم. هاي العنب طيب طبعا. طبعا الدواء كله مجانا، حتى البندورة الناعمة للنقرشة. ما شاء الله كوسة مليان طبعا. هون هون. وهاي الذرة اللي بده ذرة، هاي الليمون الاسباني اللي جرب بيعرف. وهاي التفاحة الكرمتينة الطيبة، برتقان، الانجاص موجود. واهلا وسهلا بالجميع. وفي بيض هلا بنزل لكم عروض كمان ان شاء الله.